السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غندير معكم واحد الطويجين ديال القمرون. ها نتوما بعد ما حكيت مطيشه والبصله زدت عليهم الثومه والربيع، غنزيد الزيت، شوية زيت العود وشوية زيت العادية الرومي. ايوا نتوما معايا غادي نزيد دابا العطريه، غندير فيه الكمون، شوية القزبر مطحون، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم عرق، شوية الابزار والتحميره. ها نتوما وغنخلطهم مزيان، كيجي رائع بزاف هاد الطويجين هادو، كيجي بنين ديال القمرون. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. ها نتوما معايا دابا زدت شوية زيت العود وغنزيد شوية زيت الرومي حتى هي، حيت ما كثرش الزيت العود كامل، ما درتوش بوحدو، درت معاه خلطتهم بجوج. شوفوا معايا. وغنقطع شوية الزيتون، راه ما صورتوش مشى ليا في التصوير، نصعب لي صورتو ما صورتوش. شوفوا معايا غادي نديرو حتى هو، غادي نرميه. بعد ما غنرمي القمرون غنرمي شوية الزيتون الحامض مقطع، غنديرو راه كيجي زوين، كيجي بنين هاد الطاجين هذا. ايوا نتوما تبعوا معايا حتى الاخير، تبعوا معايا هاد الفيديو حتى الاخير. راه شحال ما لحت معاكم شي فيديو، غير سمحوا لي وصافي. المشاهدين ديالي تعطلت عليا، ما بقيت نحليهم حتى شي فيديو. بعد ما رميت دابا القمرون غادي نحركو شوية ونخليه يطيب، نضيف عليه الزيتون. ايوا هانتوما تبعوا معايا، غنسد عليه ونخليه يطيب شوية. من بعد بلا دابا غادي وحده من العائلة مبلوكياني ولكن متبعاني، دايرة faux compte وحاضياني، لا والواعره دايرة الجرس، فيما كنحط الفيديو كيوصلها هي الاولى. ايوا ديما تعاودي يا حبيبه، ديما تبارطاجي. شي حاجة خفيفة، راه كيجي رائع بزاف.